مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. شاركت المؤثرة رانيا إزميرالدا رحلة البحث عن السكن بعد إعلانها الاستقرار نهائيا في مدينة دبي، كما وضحت الفرق بين الأسعار في المشتريات بين دبي والجزائر. لك توقب على الشوفور نونو، شكون هذا؟ نشارك معكم مغامراتي. donc دوكا راني نحوس على شقه ولا استوديو ولا حتى غرفه، لانه هنا الايجار بزاف بزاف غالي وما حابة نخسر كامل دراهمي في الكرا ولا، فهمتوا؟ شغل عندي un budget serré. حوست في les applications وحوست في Marketplace هنايا. voilà، دوك نخليكم les applications اللي تحوسوا فيها على شقق ولا على des studios ولا. ودوكا راني نستنى في l'agent هذاك يجي، يعني يوري لي الغرفة ونشوف اذا عجبتني. voilà، راني مع بنتي، راني نستنى. l'immeuble كيفاش يجي من الداخل، وعطاني المفتاح. voilà، هي نقدر ندخلها اليوم، mais انا نجي غدوه ان شاء الله. voilà بطبوطاتي، لهنا جيت باش نشري les couettes، المخايد و quelques tapis. راكم تعرفوا parce que l'appartement فارغة ما فيها والو، donc لازم ناميناجيها. وكيما راكم تشوفوا les prix تاعهم raisonnables. انا عجبوني هادوما، يجوا صغار، يديروا غير 15 درهم بالدراهم. دوك نكتب لكم شحال. voilà، كاين un large choix. هادو مخايط، كاين هادو صغار 10 درهم وكاين كبار عليهم يديروا 30 درهم. donc انا ديت 4 تاع 10. voilà، وهادو les tapis، donc ديت زوج هكايا، voilà، même couleur. Arrêt obligatoire عند les jouets تاع نونو، حنشري لها. هي تحب les voitures، ما تحبش البوبيات، نشري لها une voiture باش تلعب بها. J'adore les supermarchés. Donc هنايا راهم دايرين la fête تاع الديوالي تاع الهند، donc راهم يبيعوا des trucs هكا وكلش. شوفوا نونوسا، نونوسا فرحانة. واو مامي، قال كبير وكبير. غير لقينا ال rayon تاع الماعن رانا 200 بالسعاده. Bon، لازم نشريو شوية ماعنات، نتعرفوا parce que l'appartement فارغة ما فيها والو، تسمى au moins زوج طباصه، زوج كيسان. 12 تاع الليلة راني نشري، كلش مفتوح، كلش منظم، ما كاش الغاشي، تحسوا روحكم à l'aise. شوفوا غير هاد الطمأنينة هادي، والله دنيا وما فيها، صدقوني. هنا تاع الاتاي et tout. طبوطاتي نلقى ساعات هادو كنت نشوفهم غير في SHEIN، دوكا نلقاهم قدامي. شوفوا، حبيت ندي هذا النونو وحبيت نشري لها ثاني une boîte تاع ال lunch box باش كي نولي نديها للحضانه ندير لها فيها. هاي لك نونو، هاي تشوفوا شرينا، هاي قضينا شوية un peu de tout. خلاص رانا شرينا، رانا قضينا كاع واش حقينا. شوفوا نونو يعجبها حال، هاي طالعه في الدلوج، بالكو بالكو يا دلالي. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام. وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.